Antidote administered. عندما ننظر إلى الغابات الاستوائية ونشاهد تلك الكثافة النباتية الهائلة، نظن أن السبب يعود إلى خصوبة التربة التي تتميز بها تلك المناطق، لكن هذه ليست الحقيقة. إن معظم التربة السطحية في الغابات الاستوائية هي قليلة الخصوبة وغير صالحة لزراعة المحاصيل. وإذا تم زرع المحاصيل في موقع معين من الغابة، سوف يتم استنزاف المواد السمادية في التربة في غضون عدة سنوات فقط بسبب افتقارها للعناصر الغذائية الكافية. يعود ذلك لأسباب كثيرة، أهمها الهطول المستمر للأمطار الغزيرة، مما يؤدي إلى جرف التربة الخصبة بعناصرها الغنية إلى الأنهار والوديان. لكن الأشجار الاستوائية تأقلمت مع هذا الوضع وطورت بنيتها لتتناسب مع هذه الظروف البيئية القاسية، فجذورها أصبحت سطحية غير عميقة من أجل الحصول على أكبر كمية ممكنة من العناصر الغذائية المنجرفة مع المياه، بالإضافة إلى أن هذه الجذور غدت مصممة بطريقة تجعلها قادرة على تخزين تلك المواد لفترة طويلة قبل استهلاكها. لهذا السبب نرى أن الأشجار الاستوائية تكون عريضة جدا عند القاعدة من أجل دعمها ومنعها من السقوط، لأن جذورها السطحية لا تستطيع القيام بهذا العمل. أما النباتات الصغيرة فهي أيضا تأقلمت مع البيئة الاستوائية وعملت على تطوير بنيتها وطريقة حياتها كي تتناسب معها. أهم الميزات التي اكتسبتها هي أنها اعتادت على العيش في أجواء شبه مظلمة، حيث أن كثافة الأشجار العملاقة تحجب قسم كبير من أشعة الشمس. إذا انتقلنا إلى الحديث عن المحاصيل الزراعية التي يتعامل بها الإنسان، نلاحظ أولا أن هذه المحاصيل لا تناسب تلك الظروف التي أسلفنا ذكرها. فعندما يعمل المزارعين على إزالة موقع معين من الغابة الاستوائية من أجل تحويله إلى حقل لزراعة محاصيلهم، يعرفون مسبقا أن هذا الموقع لن تدوم خصوبته طويلا، لأن التربة لا تحتوي على عناصر غذائية كافية لنمو تلك المحاصيل. لكن ماذا فعل القدماء لحل هذه المسألة المستعصية؟ في وسط هذه البيئة الاستوائية الصعبة، وتحديدا في أعماق الأمازون، تم اكتشاف نوع من التربة السوداء يطلق عليها المحليين اسم التيرابريتا، أي التربة السوداء. هذه التربة تعد من أغنى الأنواع في العالم وأكثرها خصوبة، مما أثارت جدلا واسعا في الأوساط العلمية، والسبب يعود إلى أنه لا يجب عليها أن تكون هناك. نظرا للظروف القاسية التي سلف ذكرها، وقد تم اكتشاف الكثير من المواقع المتناثرة في أعماق الأمازون تحتوي على هذه التربة العجيبة، وبدا واضحا أن هذه المواقع كانت زاخرة يوما بالسكان. هذا ما أثبتته الاكتشافات الأثرية هناك، ويعود بعضها إلى 10,000 سنة. ويعتقد العلماء أن الذين عاشوا في تلك الفترة السحيقة كانوا متطورين جدا، لدرجة أنهم توصلوا إلى صنع هذه التربة السحرية التي لا تفقد خصوبتها أبدا. فهذه التربة لا تحتوي فقط
على مستويات عالية من العناصر الغذائية كالنيتروجين والفوسفور والبوتاسيوم والكالسيوم، بل تحتوي أيضا على كائنات مجهرية من نوع غريب. كل غرام من هذه التربة يحتوي على 10,000 نوع من العناصر الغذائية، بالإضافة إلى المليارات من الكائنات العضوية. والعجيب في الأمر هو أن هذه التربة تزداد خصوبتها مع مرور الزمن في الوقت الذي وجب أن ينخفض مستواها. فجميع أنواع التربة حول العالم تختلف في درجة خصوبتها وغناها بالعناصر الغذائية المناسبة لنمو المحاصيل الزراعية، لكنها تتشابه جميعها في أمر واحد، هو أن خصوبتها ستزول حتما في وقت من الأوقات. أما تربة التيرابريتا فخصوبتها لا تزول أبدا، بل تزداد في غناها مع مرور الزمن. والأمر المدهش أيضا في هذه التربة فهو قدرتها العجيبة على التكاثر والانتشار تلقائيا، أي تتضاعف وتنمو كل عدة سنوات، وتزداد كثافتها وتقوم بتغطية مساحات جديدة دون أي سبب منطقي معروف، وتبدو كأنها كائنا حيا يتوسع وينمو كما باقي الكائنات الأخرى، لكن عمله هو مساعدة المحاصيل الزراعية على النمو. وقد غطت هذه التربة مساحات واسعة عبر السنين، حيث دلت الدراسات مؤخرا إلى أنها أصبحت تغطي 10% من مساحة الأمازون، أي ضعف مساحة بريطانيا. يبدو أن القدماء الذين سكنوا هذه المناطق كانوا ضليعين في علوم مجهرية خاصة لا زالت مبادئها غامضة على العلم الحديث، ولا زال العلماء يدرسون هذه الظاهرة العجيبة وكيفية صنع هذه التربة السحرية والمواد التي تدخل في تركيبتها. هل ما زلت تشك أن القدماء كانوا يلبسون جلود حيوانات متوحشة ويبيتون في العراء أو الكهوف؟